Technoplanète. Information claire et nette. مرحبا بكم في كوكب التقنية. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه. أصدقائي الأعزاء، متتبعي قناة كوكب التقنية على اليوتيوب وكذا مجموعة كوكب التقنية على الواتساب والفيسبوك، تحية لكم جميعا ومرحبا بكم في هذا التسجيل الجديد من شروحات برنامج جوز. اليوم سنتطرق إلى إعدادات لاسيستون دو ديماغاج دو جوز. إذن على بركة الله نبدأ. احنا الآن واقفين في لافونيتر ديال الجوز. JAWS version 2020.001.70 LM. إذن غادي نديرو Alt Barre de menu. Option. Appuyez sur les flèches gauche ou droite pour vous déplacer. O. وغنتحركوا بالسهم اليمين أو اليسار حتى نلقاو Aid. Utilitaire. U. Langue. L. Aide. A. وغنطلعوا بالسهم الأعلى أو ننزلوا بالسهم الأسفل حتى نلقاو Assistant de démarrage. Menu. Menu. Rechercher les mises à licence sous assistant de démarrage. D. هذه هي نديرو عليها Entrée. Entrée. Fermeture des menus. Boîte de dialogue. Migrer les paramètres de l'utilisateur. Une version de JAWS plus ancienne a été détectée avec des paramètres utilisateurs. Voulez-vous migrer ces paramètres vers la version actuelle? Zone de liste déroulante. Migrer les paramètres depuis JAWS 2019. 1 sur 1. Utilisez les touches fléchées pour déplacer la sélection. Alt plus M. إذا كما سمعتوا معايا هذا الميساج مفاده أنني عندي واحد النسخة أخرى ديال الجوز مانستالية هنايا، واش نسمح له ياخذ لي بارامتر ديالها. انا غندير له نو لانه يقدر يدير لي شي مشكل، يكونوا داك لي بارامتر ما متوافقاش مع هذه النسخه هذه ولا شي حاجه بحال هكا. اذا من الاحسن ندير نو وندير له اعدادات خاصه به هو. وطبعا الا ما كان عندنا حتى شي نسخه ديال الجوز مانستاليه ما غاديش يجينا هذا الميساج هذا. ندير طاب Bouton oui pour l'activer. Barre espace. Alt plus O. هنا وي. الا درت له وي غياخذ داك الاعدادات ديال الجوز 2019. ندير طاب Bouton non pour l'activer. Barre espace. Alt plus N. ها هي نو ندير عليها اسباس. Espace. JAWS version 2020.2001.70 LM. Boîte de dialogue assistant de démarrage de JAWS. Aidez-nous à améliorer les produits de Freedom Scientific. Acceptez-vous de nous aider à améliorer nos produits en nous envoyant des informations anonymes sur votre utilisation? Aidez-nous à améliorer les produits de Freedom Scientific. Acceptez-vous de nous aider à améliorer nos produits en nous envoyant des informations anonymes sur votre utilisation? Case à cocher. Participer non coché. Pour cocher, barre espace. Alt plus A. اذا هذا الميساج هذا حتى هو ما عندنا ما نديرو به. هذا على ما فهمت منه انه كيطلب منا نشاركوا مع فريدوم سيونتيفيك في اصلاح بعض الاخطاء اللي جات في هذه النسخه ديال الجوز. وحنا كمبتدئين ما يمكنناش نديروا هذا العمل هذا العمل من اختصاص الناس المتقدمين اللي يقدروا يحدوا الاخطاء والاقتراحات اللي يمكن تضاف للجوز. اذا غندير طاب حتى نلقى سويفون. Bouton en savoir plus. Pour l'activer. Bouton suivant. Pour l'activer, barre espace. Alt plus S. Espace. Paramètres vocaux. Potentiomètre horizontal. Débit 57. 15%. Utilisez les touches fléchées pour augmenter ou réduire. Alt plus D. اذا هذه هنايا فين يمكننا نزيدوا في السرعه ديال الناطق ولا نقصوا. انا جاتني هذه السرعه هذه ثقيله، غادي نطلعها شي شويه، نطلعوا اما بالسهم الاعلى ولا بالسهم اليمين. انا غادي نطلع بالسهم الاعلى. 16%, 17%, 18%, 19%, 20%, 21%, 22%, 23%, 24%, 25%. اذا انا خليتها في 25 باش حتى الاخوان المبتدئين يتمكنوا يتابعوا معنا هذا التسجيل. ندير طاب Zone de liste déroulante. Ponctuation. Peu. 2 sur 4. Utilisez les touches fléchées pour déplacer la sélection. Alt plus O. بونكتياسيون بو هي بار ديفو كتجي في بو. هاد البونكتياسيون شنو هي؟ هما ديك النقاط الفواصل كيمي بارونتيز الى اخره. هنا عندنا واحد المجموعه ديال الاختيارات. هذا الاختيار الثاني اللي واقفين عليه دابا هو اللي كيطلع بار ديفو بو. غنطلع انا بالفليش نشوف الاختيار الاول شنو فيه. Désactiver 1 sur 4. اذا الاختيار الاول فيه ديزاكتيفي.
يعني الا خليناها في الاختيار الاول ما غينطق حتى حاجه، لا نقطه لا فاصله لا والو، حتى شي حاجه من داك لي سامبول ما غينطقها. الاختيار الثاني peu, 2 sur 4, بو. هذا الاختيار الثاني غينطق لنا فيه غير المسائل الضروريه، مثلا شي مراري غينطق لك بوان رار، غينطق لك بوان ام بي 3، بوان اف ال في بالنسبه للفيديو، بوان ام بي 4 الى اخره. نشوفوا الاختيار الثالث la plupart, 3 sur 4, لا بليبار. هاد لا بليبار غينطق الاغلبيه ديال لي سامبول، غينطق بزاف ديال الحوايج زايدين ما عندنا ما نديرو بهم. نشوفوا الاختيار الرابع toutes, 4 sur 4, توس غينطق لنا كلشي، فين ما كان شي فاصله شي نقطه شي سامبول شي كيمي، المهم غينطق كلشي. هذا غيولي هنايا امر مزعج، هذا فين غنحتاجوه الا بغينا نكونفيكيريو شي مسائل اللي كتحتاج اننا نسمعوا كاع لي سامبول اللي كاينين تمايا. اما في الاستعمال العادي ديالنا ما ننصحش انا بهذا الاختيار هذا، انا عاده كنفضل بو اللي كتنطق لي غير المسائل الضروريه، هو الاختيار الثاني اللي غادي نرجعوا ليه. la plupart, 3 sur 4, peu, 2 sur 4, اذا هو هذا بو، غادي نوقف عليه وندير طاب. bouton radio écho du clavier caractère coché, 2 sur 4, appuyez sur le flèche haut ou bas pour déplacer la sélection, Alt plus C, بوطون راديو كاركتير. اذا هنا ايضا عندنا بعض الاختيارات، نشوفوا شنو هما. غنطلع بالسهم الاعلى. bouton radio écho du clavier désactivé coché, 1 sur 4, appuyez sur le flèche haut ou bas pour déplacer la sélection, Alt plus C, فهو الاختيار الاول فيه ديزاكتيفي، يعني الا خليناه في ديزاكتيفي ملي كنكونوا كنكتبوا ما غينطق لنا والو، حتى شي حرف حتى شي كلمه ما غينطق لنا حتى حاجه. الا هبطنا للاختيار الثاني bouton radio écho du clavier caractère coché, 2 sur 4, appuyez sur le flèche haut ou bas pour déplacer la sélection, Alt plus C, الاشاره، انا كنهبط بالسهم الاسفل ولا كنطلع بالسهم الاعلى. اذا الاختيار الثاني فيه كاركتير، هنا ملي كنكون كنكتب شي حاجه غادي ينطق لي غير الحروف، ملي نسالي الكلمه وندير اسباس ما غينطقهاليش، غينطق لي غير الحروف اللي كنكتب. الا كتبت ا غينطقها لي ا بي الى اخره، ملي نسالي الكلمه ما غينطق لي والو، ما غينطقليش الكلمه. نشوف الاختيار الثالث. bouton radio écho du clavier mot coché, 3 sur 4, appuyez هذا sur le flèche فيه haut ou mot. bas pour déplacer la sélection, Alt plus C, هنايا غينطق لي غير الكلمه، ملي كنكون كنكتب ما ينطقليش الحروف اللي كنكتبهم، غينطق غير الكلمه. ملي نكتب الكلمه ونسالي وندير اسباس غينطق لي الكلمه اللي كتبتها. نهبط للخيار الاخر. bouton radio écho du clavier caractère et mot coché, 4 sur 4, appuyez sur le Bouton flèche haut ou bas radio pour déplacer la caractère. sélection, Alt plus C, ايمو كاركتير ايمو، هنايا غينطق لي الحروف وينطق لي الكلمه. ملي نكون كنكتب غينطق لي الحروف اللي كنكتبهم، وملي نسالي الكلمه وندير اسباس غينطق لي الكلمه اللي كتبتها. وهذا هو الحقيقه الخيار اللي كنفضلو انايا. هذه مساله اختيارات شخصيه، كل واحد وشنو كيفضل. انا كنفضل انني نكون كنكتب ينطق لي الحروف اللي كنكتبهم، وملي ندير اسباس ينطق لي الكلمه. وانتم كل واحد حر كيفاش ما بغى، اللي بغى ينطق له غير لي كاركتير ولا غير الكلمه ولا هذيك تبقى اختيارات شخصيه. ندير طب. case à cocher, baisser le volume des autres programmes quand j'ose parle non coché, pour cocher, barre espace, Alt plus B, هذه هنايا كازاكوشي بيسي لو فوليم دي زوتر بروغرام بوندون جوز بارل. هنا هذه الا كوشيناها غادي يبقى الجوز فوقاش ما كنا خدامين في شي برنامج اخر، ولا مثلا في اليوتيوب كنكونوا كنشوفوا شي فيديو ولا شي حاجه. الا كان شي فيديو الصوت ديالو مجهد وحركنا الفلاش غادي ينقص الصوت ديال الفيديو وغنسمعوا الصوت ديال الجوز. اما الا خليناها نون كوشي ما غيوقع حتى حاجه، غيبقى الصوت ديال الفيديو مجهد وما غنسمعوش الجوز. وهذه ايضا اختيار شخصي، كل واحد وكيفاش كيبغيها. اللي بغى يكوشيها يكوشيها، واللي بغى يخليها نون كوشي يخليها نون كوشي. انا غندير طاب. bouton précédent pour l'activer, barre espace, Alt plus P, عندي بوطون بريسيدون ندير طاب. bouton suivant, pour l'activer, barre espace, Alt plus بوطون S, سويفون ندير عليها اسباس. espace, paramètres de démarrage, si vous cochez lancer JAWS à l'ouverture de session, JAWS sera près de l'écran de démarrage. Si vous cochez lancer JAWS après l'ouverture de session pour tous les utilisateurs, JAWS est lancé pour tous les utilisateurs après l'ouverture de session. La configuration pour cet utilisateur, après l'ouverture de session, peut aussi être définie. Case à cocher lancer JAWS à l'ouverture de session coché. Pour décocher, barre espace, Alt plus L. هذه كازا كوشي لونسي جوز بوندون لوفيرتور دي سيسيون. هنا هاد القضيه هذه في الحقيقه شكون اللي غادي يحتاجها؟
الا بقات مكوشيه شكون اللي غادي يحتاجها؟ هادوك الناس اللي كيديروا المود باس للبيسي ديالهم باش يحافظوا على الخصوصيه ديالهم، ما كيبغيو حد يدخل لهم البيسي ديالهم كيدير المود باس. ملي كيديماري الويندوز كيطلب منه المود باس. هنا خصو يخلي هاد لاكاز مكوشيه باش ملي يديماري الويندوز يطلع الجوز وهو اللي غيساعدو يكتب المود باس. واللي ما عندوش المود باس ديال الاورديناتور من الاحسن يديكوشيها حتى يطلونسا الويندوز عاد يطلع الجوز ماشي مشكل. اذا انا ما عنديش المود باس في الويندوز ديالي، غادي نديكوشي هاد لاكاز هادي. Espace, non coché. ندير طاب. Case à cocher lancer JAWS après l'ouverture de session pour tous les utilisateurs non cochés. Pour cocher, barre espace, Alt, plus T. هادي غادي نكوشيوها ماشي مشكل. ملي غيطلونسا الويندوز غيطلع لنا الجوز عادي. Espace, coché. او الاشاره بالنسبه للاكاز السابقه اللي هضرنا عليها اللي كديماري مع الويندوز، هذيك ملي كتكون مكوشيه وكيلونسي الويندوز وكيطلع الجوز ما كيتعرفش على الاعدادات اللي درناها حنايا، كيطلع عادي والصوت ديالو ثقيل وما كيتعرفش على لي سكريبت اللي كنا دايرين لي سكريبت حتى نكيتيو الجوز ونجيبوه. اما الا ديكوشيناها اللي ما عندوش المود باس ديال الويندوز وديكوشاها غادي تلونسا الويندوز وغيطلع الجوز عادي، غيتعرف على الاعدادات ديالو. اذا غندير طاب. Zone de liste déroulante lancer JAWS après l'ouverture de session pour cet utilisateur. Toujours 1 sur 3. Utilisez les touches fléchées pour déplacer la sélection. Alt plus C. توجور هذه الا خليناها على توجور فوقاش ما شعلنا الويندوز غادي يطلع الجوز عادي. نشوفوا الاختيارات الاخرى. Jamais 2 sur 3. جامي. الا درنا جامي ما غيديماريش الجوز، واخا يشعل الويندوز ما غيديماريش الجوز حتى نجيبوه بالراكورسي ديالو. نشوفوا الاختيار الاخر. Utilisez la valeur de la précédente case à cocher. 3 sur 3. utiliser la valeur de la précédente case à cocher. هذه غتتبع لا كازا كوشي اللي قبل منها. الا كانت مكوشيه راه غيديماري الجوز، الا كانت نون كوشي ما غيديماريش. اذا بالنسبه للناس اللي كيستعملوا البيسي بوحدهم ما كيشاركهم معه حتى واحد غادي يخليها في توجور. Jamais toujours 1 sur 3. فوقاش ما شعل البيسي غادي يطلع له الجوز. واللي مثلا مشارك البيسي ديالو مع العائله ديالو وداك الشيء كيخدموا فيه يدير لها جامي يطلع الجوز ساكت حتى يبغي يجيبو بالراكورسي. ندير طاب. Case à cocher exécuter JAWS depuis la zone de notification non cochée. Pour cocher, barre espace, Alt plus E. هادي كازا كوشي اكزيكيتي الجوز في لا زون دو نوتيفيكاسيون. هادي خصنا نكوشيوها باش الا درنا انسر اف 11 باش نجيبو لا زون دو نوتيفيكاسيون غنلقاو تما الجوز ونديرو عليه اونطري وندخلو للاعدادات اللي ونشوفو اللي بغينا. ومن جهه اخرى ما يبقاش الجوز مفتوح، لا فونيتر ديال الجوز مفتوحه عندنا فوقاش ما درنا الطاب نلقاوها قدامنا. هذيك انا كتضايقني الصراحه الله ما كنبغيهاش تبقى مفتوحه. كنكوشي هاد لاكاز هادي. Espace, cocher. هو ايضا اختيار شخصي كل واحد ويختار شنو بغا. ندير طاب. Case à cocher confirmé pour quitter JAWS cocher. Pour décocher, barre espace, Alt plus Q. كازا كوشي كونفيرمي بور كيتي الجوز. هادي الا خليناها مكوشيه ملي غنبغي نكيتي الجوز ندير انسر اف 4 غطلع لي واحد لابواط ديالو كتقول لي واش غتعاود واش تكيتي الجوز غيعطيني اوكي ولا انيلي. هادي ما كانش في النسخ السابقه، هادي كنظن جات في النسخه ديال 2018 فما فوق، وفي حق هادي مهمه. اذا غادي نديكوشيها باش ميبقاش يطلب لي داك الميساج ديال الكونفيرماسيون. مجرد ما ندير انسر اف 4 غادي يتكيتا الجوز غادي يمشي. نديكوشيها باسباس. Espace, non coché. ندير طاب. Bouton précédent pour l'activer, barre espace, Alt plus T. précédent ندير طاب. Bouton suivant. Pour l'activer, barre espace, Bouton Alt suivant. plus espace, option commune. Bouton radio navigation intelligente désactivé coché. 1 sur 3. Appuyez sur les flèches haut ou bas pour déplacer la sélection. Alt plus N. ملي درنا اسباس على سويمون طلعت لنا عاود هاد الاختيارات هادي في الحق ما عمري جربتها، ما عنديش شي فكره عليها. انا غادي نفوتها وندوز. ندير طاب. Bouton radio mode formulaire automatique coché. 1 sur 3. Appuyez sur les flèches haut ou bas pour déplacer la sélection. Alt plus M. هذه ايضا اختيارات اخرى كتعطينا بوطون مود فورمولير ملي كنوقفوا في شي بلاصه ديال الكتابه سواء في الانترنت ولا في الوورد ولا كتفتح البلاصه ديال الكتابه مباشره كتسمع واحد الطرق يعني راه خصك تكتب. وكاين اللي كيفضل مثلا
طلع ديزاكتيفي هذيك المود فورمولير حتى يدير لها اونطري عاد تعطيه يكتب. هذه في الحقيقه كل واحد حتى هي اختيار شخصي، كل واحد يدير اللي بغا. ندير طاب. Zone de liste déroulante. Disposition du clavier. Desktop 1 sur 3. Utilisez les touches fléchées pour déplacer la sélection. Alt plus D. هذه لا ديسبوزيسيون دو كلافي. وقفنا بار ديفو على ديسكتوب. ديسكتوب المقصود به هو الاورديناتور دو بيرو، البي سي بيرو. هنايا اللي عنده الاورديناتور بورتابل من الاحسن يهبط الاختيار الثاني Laptop 2 sur 3. لابتوب. علاش؟ لان كاين بعض الحواسيب اللي هما من الحجم الصغير ما فيهمش هذيك البافي نيميريك اللي على اليمين ديال الكلافي اللي كتساعدنا نديرو بعض لي راكورسي. مثلا الا بغينا نديرو كيرسور الجوز في الكلافي ديال الاورديناتور بيرو كنضغطوا على البوطونه ديال ناقص اللي كاينه في لوحه الارقام على يمين لوحه المفاتيح. وإلا بغينا نديروها في البي سي بورتابل لابتوب كنضغطوا على داك فيرماج مع حرف بي، وهذا الشيء غادي نرجعوا له بشكل مفصل في الشرح ديال لي راكورسي. اما بالنسبه لذاك فيرماج اللي تحت الطاب ملي كتولي انسر، فإلا بغينا ناكتيفيو الماجيسكول خصنا نضغطوا عليها 2 مرات، وإلا بغينا نديزاكتيفيو الماجيسكول ايضا خصنا نضغطوا عليها 2 مرات. اذا انا عندي الاورديناتور بورتابل غنخليه على لابتوب وندير طاب. Case à cocher ruban virtuel dans les menus non cochés. Pour cocher, barre espace, Alt plus R. غيبون فيرتويل. هاد كازا كوشي غيبون فيرتويل كنعرفوا ان الويندوز 10 ولا حتى النسخ ديال الوورد الاخيره ولات كتجيب لي غيبون. اذا هنايا من الاحسن نكوشيو هاد لاكاز هادي باش تساعدنا في التحرك في هاد لي غيبون هادو. ندير اسباس عليها باش تكوشا. Espace, coché. ندير طاب. Bouton radio état initial du pavé numérique désactivé au démarrage coché. 1 sur 3. Appuyez sur les flèches haut ou bas pour déplacer la sélection. Alt plus Q. هنا البافي نيميريك. البافي نيميريك وديماغاج ملي كنديماريو الويندوز ويتلونسا الجوز شنو بغينا نختارو. واش بغينا البافي نيميريك يطلع ماكتيفي مباشره نمشيو نكتبوه فيه، ولا بغينا يطلع مديزاكتيفي حتى نحتاجوه وناكتيفيوه. الا هبطنا الاختيار الثاني غنلقاو اكتيفي. انا كنفضل نخليها في الاختيار الاول طلع ديزاكتيفي حتى كنحتاجها عاد كنمشي ناكتيفيها. ندير طاب. Bouton précédent pour l'activer, barre espace, Alt plus P. بريسيدون ندير طاب. Bouton suivant pour l'activer, barre espace, Alt plus S. بوطون سويفون. Espace, option de verbosité. Bouton radio message tuteur annoncer l'aide des menus et des commandes cochées. 2 sur 3. Appuyez sur les flèches haut ou bas pour déplacer la sélection. Alt plus M. هذه هنايا المفاد ديالها انه الا خلينا في هذا الاختيار هذا اللي هو الاختيار الثاني فوقاش ما تحركنا في البي سي الجوز كيعطينا الارشادات والنصائح ابويي سور اسباس بوغ اكتيفي ولا ديبلاسي باغ فليش با ولا باغ فليش او الى اخره. هادو بالنسبه للمبتدئين ماشي مشكل يخليوها، واللي كيزعجوا هذا الامر هذا بحالي انا كيزعجني هذا الشيء هذا غادي نطلع للاختيار الاول اللي هو ديزاكتيفي. Bouton radio message tuteur désactiver l'aide des menus et des commandes cochées. 1 sur 3. Alt plus M. ندير طاب. Bouton radio touche d'accès activé coché. 2 sur 4. Alt plus T. هذه توش داكسي خصها تبقى ماكتيفيه وندير طاب. Bouton radio niveau de verbosité débutant élevé coché. 1 sur 3. Alt plus V. بوطون راديو ديبيتون الفي كوشي. هنايا كاين 3 الاختيارات حتى هما كاين ديبيتون. Bouton radio niveau de verbosité intermédiaire coché. 2 sur 3. Alt plus V. انترميديير. Bouton radio avancé bas coché. 3 sur 3. Avancé. Alt plus V. انا كنفضل نخليها. Bouton radio niveau de verbosité intermédiaire coché. 2 sur 3. Alt plus V. الا طلعتها لديبيتون كيبقى متقلي بزاف ديال الامور زايده. هذه صراحه مزيانه للمبتدئين باش يعرفوا شنو كاين. انا ما بغيتش هذيك المسائل هذيك غادي نخليها في الاختيار الثاني. Bouton radio niveau de verbosité débutant élevé. Bouton radio niveau de verbosité intermédiaire coché. 2 sur 3. Alt plus V. ندير طاب. Bouton radio verbosité des graphiques tous les graphiques coché. 3 sur 3. Alt plus H. هنايا لي غرافيك واقفه على تو لي غرافيك. اذا خليناها هنايا كيولي الجوز مزعج فوقاش ما كانت شي صوره كيبقى يقرا لك غرافيك 2 مليون فيها واحد المجموعه ارقام طويله كتولي مزعجه. انا كنفضل الاختيار
اللي قبل منه اللي هو Bouton radio verbosité des graphiques étiqueté coché. 2 sur 3. Détecté. Alt plus H. هذه كينطق لك غير لي جرافيك اللي هي ضروريه، ما كينطقش كلشي. وكاين فوق منها اوكان. Bouton radio verbosité des graphiques. Aucun graphique coché. 1 sur 3. هنا الا Alt plus خلينا H. اوكان ما غينطقلناش كاع لي جرافيك، حتى شي جرافيك ما غينطقها. انا كنخليها في الاختيار Bouton radio verbosité des graphiques étiqueté coché. 2 sur 3. Allez. Alt plus H. باش الا كانت شي صوره نعرف بلي راه كاينه ماشي صوره، واخا ما يوصفليش شنو فيها، المهم غير نعرف كاينه تما صوره. ندير طاب Bouton précédent. Alt plus P. بريسيدون، ندير طاب Bouton suivant. Alt plus S. سويفون، ندير عليها اسباس. Espace. Option de transcription braille. Zone de liste déroulante langue. Français France. 19 sur 50. Alt plus L. اذا هنايا وصلنا لي بارامتر ديال لافيشور بغايل، وحنا الاغلبيه ديال المكفوفين ما عندهمش لافيشور بغايل. اذا غادي نتجاوز هذه المرحله هذه. انا براسي ما عنديش لافيشور بغايل، ما عندي ما ندير بها، ما عندي ما نبارامتري فيها. غنمشي بالطاب Zone de liste déroulante affichage. Braille format. Zone de liste déroulante. Bouton suivant. ندير Alt plus اسباس S. سويفون، Espace. Option braille. Zone de liste déroulante. Mode braille. Structuré. 2 sur 3. ونمشي Alt plus بالطاب B. حتى لتيرميني. Case à cocher. Case à cocher. Case à cocher. Bouton pressé. Bouton terminé. ندير اسباس. Espace. JAWS version 2020.2001.70 LM. اذا حتى لهنا سالينا هاد لاسيستون ديماراج، كملناها وكملنا الاعدادات ديالها. وبهذا ينتهي هذا الشرح، والى اللقاء في شرح اخر ان شاء الله، والسلام عليكم.